אבקה כתבתה סיגל מגן ותרשמתה סנה לחם סבא. ולאוסה בתאול נופי סחרי כתיר מניחה, ג'ניה מניחה, اسمها أفكا. أفكا لما بتقوم الصبح بتفرش أسنانها، بتغسل بالمي وجهها، بتلبس أوعيها وبتلبس كندرتها وبتحط على راسها طاقية السحر، وبنظرة كلها نور بتقعد على عصايتها السحرية وبتسأل لمين بدي أساعد اليوم. لما بتسمع صوت بنادي عليها وبطلب مساعدة تحل له مشكلته، أفكا بتدور المطور، بتدور عصايتها السحرية وبتوصل بسرعة لعنده. ما أحلى هذا العالم اللي فيه ساحرة اللي بتساعد الناس والأصدقاء.